نكونوا صريحين، والله الأرجنتين لا تستحق حتى التواجد في النهائي. فرق شاسع ما بين مباراة أمس فرنسا وإنجلترا. تمتع 10 أهداف في مباراة واحدة رائعة. هذه المباراة كارثية بكل ما تحمله الكلمة من معنى. الأرجنتين لم تصل أصلا للنهائي، والله إسبانيا فقط. هذه المباراة إسبانيا فقط. الآن الأشواط في نهائي تدخل خطير على رودري، على كوبارسي. حمراء، حمراء كما قلت للاعب إنزو. ممكن أن تغير أطوار المباراة، لكن هي مباراة صراحة دون المستوى. يمكن ختامها بالنسبة لليونيل ميسي. يعني إذا فازت الأرجنتين فسيكون بالنسبة لي كأس عالم صراحة غير مستحق. لأن شوف، مستحيل أن ديما تفوز بالريمونتادا، ديما أنك تتراجع وتدافع وكذا، حتى الدفاع كارثي لديهم، وفي آخر لحظة تفوز. فهذا ليس منطق لكرة القدم. أنا أفضل دائما من يلعب، من يعطيني متعة، من يفرجني، من يمتعني فوق الملعب يفوز. أنا امبارح قلت في واحد الفيديو ما بين مباراة فرنسا وإنجلترا، كنت أتمنى أن يكون إنجلترا وفرنسا في النهائي لأتمتع. البارح أنا تمتعت، أفضل مباراة في المونديال. تخيل معي، كنت في لحظة أقول عن هذه المباراة ستكون ثانوية، ترتيب ثالث الرابع ليست مهمة. فجأة أصدم شوط أول 4-0. الشوط الثاني كان ممكن ريمونتادا، واو 6-4. مباراة خيالية. هذا المباراة تخيل معي، والله الحارس الإسباني رأيته مرة ولا اثنين. يعني إيميليانو يجبد شلة، والحظ يعاكس إسبانيا صراحة. وفعلا إسبانيا تستحق الموضوع. حتى لاعبين الأرجنتين والله تحس بهم شوية متعصبين بزاف، يعني ما عندهمش روح رياضية. إسبانيا فريق محترم بكل صراحة. تحس لاعبين يلعبوا بكوستيم كارفات، يعني ماشيين العرس. يعني لاعبين محترمين، يعني بدون والله لا أعصاب، لا تدخلات عنيفة. كل لقطة مضحكة، ميسي يقول للحكم تعال اتركوا كاريلا أيضا، لأن يعني يغطى فمه وهو يتكلم معه. يا ميسي يريد الكأس بأي طريقة من الطرق. المهم، كما قلت، صورة المينياتور هي الرقصة الأخيرة ليونيل ميسي. آه، ممكن أن تنصفها الكرة، يعني أن يكون محظوظ بالفوز رغم خسارة يعني لاعب الأرجنتين وإنزو خارج حمراء. ولكن ممكن أن تنصف لامين يامال. واخا لحد الآن لم يقدم ما كنا نتمناه، لكن إذا سجل هدف سيفوز بالكرة الذهبية رسميا. ممكن أن تكون كما قلت الرقصة الأخيرة لميسي. ممكن أن تكون بداية جيل جديد مع لامين يامال. كل شيء ممكن. المهم بالنسبة لي أتمنى إسبانيا، لأن فعلا الأرجنتين لم تأتي للمونديال، لنهائي المونديال.